بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت يا خالق النور والظلم يا خالق النور والظلم يا خالق النور والظلم يا خالق النور والظلم أشهد أن لا إله إلا الله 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 يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا من هو بكل شيء بصير يا من هو على كل شيء قدير يا من هو على كل شيء قدير يا من هو على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله الله ربي لا أشرك به شيئا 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 يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الغني الحميد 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 يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين لا إله إلا أنت الغني الحميد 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 يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة
سبحان الله الأبد الأب، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، إنك أنت الغفور الرحيم. حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا العزة والجبروت، يا خالق النور والظلم، يا خالق النور والظلم، يا خالق النور والظلم، يا خالق النور والظلم. أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن لا إله إلا الله. يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا من هو بكل شيء بصير، يا من هو على كل شيء قدير، يا من هو على كل شيء قدير، يا من هو على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا،
الله الله ربي لا أشرك به شيئا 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 يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 أشهد أن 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 لا إله إلا الله برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الغني الحميد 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 يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد
سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين لا إله إلا أنت الغني الحميد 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 يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله الأبد الأب سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين إنك أنت الغفور الرحيم حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام صدق الله العظيم.